مساء الخير عليكم ومرحبا بكم بفيديو جديد على قناتي وقناتكم سناء بيوتي. ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. بغيت نشكركم على التفاعل ديالكم اللي كان في اخر فيديو، شكرا بزاف لكم على خطكم عليا. شوفوا البنات، بغيت نقول لكم واحد القضيه. كاع الوصفات اللي كنشارك معكم راه اقسم لكم يمينا الى مجربه مضمونه وامنه، وحتى الحويجه اللي ما كنكونش مجربها انا شخصيا كنمشي نقلب عليها وكنبحث عليها قبل ما نحطها لكم، لانه مستحيل غادي نعطيكم شي حاجه تضركم. لانه كنشوف انا قبل ما نصور فيديوهات راه حتى انا كنتفرج في ناس وكنتفرج في فيديوهات وكنشوف شي وحدين الله يسمح ليهم كيخلطوا شي مكونات غير باش تطلع فيديو صافي. انا ما نقدرش ندير هذا الشيء هذا. والدليل على اني كنقول لكم اي وصفه عطيتها لكم الا بغيتوا تاكدوا سيروا طابيو ديك المكونات في جوجل وشوفوا واش عندها شي دور في زياده الوزن ولا لا. انا راه مستحيل كيف قلت لكم نضركم. والحاجه اللي بغيتكم تاكدوا منها شتو الوصفات اللي كنشارك معكم جربوهم بعينكم مغمضين، والله القسم البنات الا كيعطوا نتيجه، الا واظبتوا عليهم شويه ديال الصبر ان شاء الله ما غادي يكون غير الخير. الفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفه الا بغينا نقولوا من التراث، واحد الوصفه ديال جداواتنا، وصفه قديمه بزاف، ولكن صدقوني واحد الوصفه اللي عندها واحد التاثير وعندها واحد النتيجه زوينه بزاف. انا شخصيا كنجرب هذه الوصفه هذه مره كنستعملها لواحد الغرض معين، وانا غادي نقول لكم ان شاء الله في الفيديو شنو هو. وشاركتها مع بنات صحاباتي وعطاتهم نتيجه زوينه، ونعطيكم تجربه ديال واحد البنت اللي كانت متبعه مع الطبيب ديال الجلد كاع. وصراحه فاش كانت متبعه العلاج كان كيعطيها نتيجه، ولكن فاش كتوقف العلاج صافي كترجع بحال حتى شي حاجه ما دارتها، وخسرت فلوس كثيره وتحاليل راكم عارفين الاطباء ديال الجلد يعني دوك الحويجات اللي كيطلبوا منا كتكون شويه غاليه في الثمن. فاش جربت هذا المكون هذا تهنات بمره بشكل كلي. الوصفه ديالي ان شاء الله غادي تكون للحد من تساقط الشعر، كطول الشعر من داك الشعر الرفيع. غادي تهنيكم حتى من الا كانوا هكا شي فطريات شي حبوب في الفروه ديال الراس ديالكم. وشوفوا راه كل ما كانت الفروه ديال الراس صحيه هادشي راه كينعكس على الشعر بطبيعه الحال. غادي طوال، غادي رطاب، غادي تهناو من تقصف، من التساقط، من كاع ديك المشاكل ديالو. المهم انه الفروه تكون صحيه، وهذا المكون اللي غادي نعطيكم اليوم ان شاء الله غادي يساهم في هذا الشيء هذا. بلا ما نطول عليكم دخلوا مباشره باش نكتشفوا شنو هو هذا المكون، ونقول لكم وصفه اليوم كيفيه الاستعمال ديالها واشنو غادي دير للشعر ديالنا. الناس الجداد اللي عاد كيكتشفوا قناتي وكيشوفوها لاول مره وبغا يكونوا من العائله ديالنا، كنقول لكم 100 الف مرحبا بكم. غادي تشرفوني وغتفرحوني. الطريقه جد سهله، ما عليكم الا تابوناو في القناه بالضغط على الزر الاحمر الموجود اسفل الفيديو. ما تنساوش كذلك انكم تفعلوا خاصيه الجرس، هذه المرحله مهمه باش يوصلكم اشعار بجديد فيديوهاتي. واهم خطوه الحبيب ديالي، ما تبخلوش عليا بلا لايك ديالكم، لانك ما غاديش تاخذ منكم المساله بضع ثواني. ضغطي على زر الاعجاب وطلعي كملي معايا الفيديو. ما تنساش كذلك انك تبارطاجيه مع حبابك وصحابك باش تعم الفائده. اذا الحبيب ديالي غادي نبداو الفيديو ديالنا على بركه الله. بالنسبه للمكون اللي غادي نشارك معكم اليوم سميتو مروت، حنا كنقولوا ليه مروت وكاينين شي ناس كيقولوا مريوت بحال هكا. هاد العشبه هادي عندها بزاف ديال الفوائد للصحه ديالنا عموما، الذات ديالنا عموما عندها فوائد، واكيد عندها اضرار. كل حاجه راه كيف عندها فوائد عندها اضرار الا استعملناها بواحد الطريقه اللي هي مبالغ بها وطريقه غير صحيحه. المهم هاد العشبه هادي ديال المريوت كتحفز بصيلات الشعر على النمو، كتكثف الشعر وكتزيد في الطول ديالو، كتحد من مشكل التساقط ديال الشعر، كتكون يعني بمثابه علاج فعال لمشكل تقصف الشعر والتكسر ديالو. وكذلك حتى الناس اللي كيعانيو من الحبوب ومن الفطريات ديال الشعر. وانا وقع لي هذا المشكل هذا في واحد الوقت معين، انه خرج لي هكا شي حبوب في الشعر ديالي في الفروه ديال الراس ديالي، وهذا كان سبب لي تساقط ديال الشعر والتقصف ديالو. بزاف ديال المشاكل ترتبت على هذا المشكل هذا. ما نكذبش عليكم، ما مشيت لا عند الطبيب لا عند حتى شي حاجه، استعملت غير هذه العشبه هذه وغادي نوريكم كيفاش استعملتها. وحتى واحد البنت صاحبتي صراحه كانت متبعه مع طبيب ديال الجلد، خرج ليها بزاف ديال التحاليل، شامبوانات، بخاخ ديال الشعر، بزاف ديال الحويجات خرج ليها. قالت لي في ديك الوقيته اللي كانت متبعه العلاج كانت تحمد الله وتشكره، تهنات من هذا المشكل ديال هي كان عندها مشكل ديال التساقط ديال الشعر. كان كيتساقط لها الشعر بواحد الشكل اللي هو كبير بزاف، لدرجه انه قالت لي الا مسيت شعري كنجر الشعره من الجذور ديالها، الزغبه على طولها كامل كتسل من الجذور ديالها. المهم كيف كتبع العلاج كتولي على خير وبخير، كتقطعو صافي بحال قالت لي كبيت الماء في الرمله، كيرجع كل شيء كما كان في الاول، وخسرت بزاف ديال الفلوس وداك الشيء. قلت لها شوفي انا غادي نقترح عليك واحد العشبه جربيها في يد الله، صدقات هو هذاك، ما صدقاتش راه ما غاديش تضرك. فعلا جربت هاد العشبه هذه ديال الريوت ودازت واحد المده ومن بعد قطعتها
وقالت لي نحمد الله ونشكرو لحد الساعه تقريبا راه دازت شي عامين على هاد الهضره هادي اللي كنقول لكم. قالت لي ما كاينش، ما قالت لي كنمشط شعري ما كنلقى والو زغبه وحده ما كنلقاهاش في المشطه. فبلا ما نطول عليكم، والله القسم البنات راه ما كنقصدش انني نطول عليكم، غير كنحاول ما امكن انني نشرح لكم. هذا بالنسبه للناس اللي قالوا لي راه كطولي في الفيديوهات، كنحاول نشرح لكم الماكسيموم. اما في النيه ديالي باش نطول عليكم في الفيديو راه ما كتكونش هاد النيه هذه نهائيا. دابا غادي ندوزو باش نوريكم كيفاش كتحضروا هاد العشبه هادي باش نتهناو من هاد المشاكل هادي كلها، سواء كان تقصف، تساقط، تكسر ديال الشعر، البنات اللي ما كيطوالش لهم شعرهم، الناس اللي كيعانوا من حبوب اولا من فطريات فروه الراس. كلشي هاد المشاكل باذن الله غادي تتهناو منها مع هاد العشبه هادي اللي سميتها مروت. المهم هذه هي العشبه ديال المروت. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوهاش، راه كتكون هكا وريقاتها بحال النعناع، والجذور ديالها كيف كتشوفوا بيضين ومشعرين، حتى الوريقات مشعرين. هي راه موجوده عند العطاره ولا موجوده هكا في، كتكون بعض الخطرات انا ملي كنمشي للعروبيه الصراحه كنلقاها كنجيبها معايا. وموجوده عند العطاره كيف قلت لكم، راه كتباع عندهم، كتلاقى بزاف ديال الحويجات صحيين ان شاء الله. شي خطره ندير لكم ريفيو عليها ونهضر لكم على الفوائد ديالها الصحيه، وكتساعد حتى في زياده الوزن البنات. ان شاء الله نشارك معكم مستقبلا الطريقه. المهم طريقه جد سهله، كتاخذوا من الروس بحال هكا عادي، كتاخذوا واحد الكميه كتوضعوها في واحد الاناء، وكتزيدوا عليها الماء اللي نتوما غليتيوه من قبل. صافي كتكبوا عليها وكتغطيوها، لانه هي فيها زيوت طياره هكا باش ما تمشيش لينا، نستافدوا من كاع الفوائد ديالها. كتغطيوها وكتخليوها واحد المده، هي كل ما بقات في الماء وتلقات مزيان كل ما كتكون الفائده ديالها اكبر بكثير. صافي من بعد ما كتطلق مزيان في داك الماء، كتاخذوه كتصفيوه وكتبداو كترشوا به الشعر ديالكم. هنا عندكم جوج ديال الطرق، اما كتستعملوها قبل ما تدخلوا تدوشوا، قبل ما تغسلوا شعركم كتخليوها، شوفوا واخا هكا مثلا ترشوه اليوم وتخليوه حتى الغد اللي عاد تغسلوه، راه عادي ما عندكم مناش تخافوا. رشوا بها الفروه ديال الراس ديالكم مزيان، الجذور ترشوهم مزيان وتخليوه هاد، راه عرفتوا هي راه حاره كداوي بالمعقول. ولا الطريقه الثانيه، حتى كتغسلوا الشعر ديالكم وكتبغوا تخرجوا من الدوش، وكترشوا عاوتاني الشعر ديالكم كامل وتخليوه حتى الغسله الماجيه. راه ما كتخلي لا ريحه خايبه لا حتى شي حاجه، ما كتسبب حتى شي مشكل نهائيا، لان نتوما غديروا غير الماء ديالها. بالعكس عندها فوائد كثيره وكثيره بزاف. وانا كيف قلت لكم واحد الوقيته كنت كنعاني هكا من حبوب في الفروه ديال الراس ديالي، وعالجته ليا لانه هي حاره. هي من الاعشاب اللي حاره بزاف وعندها فوائد كبيره وكبيره جدا. كيف قلت لكم ان شاء الله انا ما بغيتش نطول عليكم، ان شاء الله شي خطره نشارك معكم الفوائد ديالها. دونك كانت هذه وصلت اليوم كيف كتشوفوا معايا، خفيفه ظريفه، ما فيها حتى شي حاجه اللي هي صعيبه ولا شي حاجه اللي غادي تعكزكم. كنتمنى انكم تجربوها، ولا سولتوا هكا جداواتكم الناس الكبار غادي يقولوا لكم عندها بزاف ديال الفوائد وزوينه بزاف من الروس. جربوها بعينكم مغمضين البنات. اذا هنا غادي يكون سال الفيديو، حتى نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده. كنحاول ما امكن نزرب هكا باش ما نطولش عليكم. ما تنساوش دعموني بلي لايك ديالكم، بالبارطاج الفيديو باش يعمل فائده، وبتعليق زوين، انا كنكون سعيده جدا وانا كنقراها. تهلاو في ريوسكم، كنبغيكم بزاف. السلام عليكم.